يسعد صباحكم واهلا وسهلا فيكم فقرة الرياضة، معكم المدربة لوسين واليوم معنا فاتن. صباح الخير. صباح النور. جاهزة للحصة؟ حصتنا اليوم كتير حلوة زي دايما وسهلة انكم تلحقونا فيها. رح نعمل زومبا، عبارة عن رقص ايقاعي مع موسيقى لاتينية، في شوية مرات بنغير لهندي او افريقي او شرقي، بس اليوم رح نكتر من اللاتيني. جاهزين؟ عضلات البطن لجوا، الظهر مرفوع. رح نرفع رجل رجل من هون، الركبة، الركبة الثانية، هلا مرتين بالكعب. رح احاول اساعدكم قد ما بقدر حتى انه تلحقونا فيها. مرتين بالكعب، يمين شمال، انتو عكسي فرح احكي عكس الاتجاه، تمام؟ شمال يمين، سريع اسرع. واحد واحد، مرتين بالكعب، مرة مرة، مرتين بنفس الكعب، ظهر مرفوع، تمام لهلا؟ هلا بدنا نطلع هون، واحد واحد، بنوقف بدنا ننزل lunge لتحت للجهة هاي، رح ننزل lunge، برافو. محلنا حننزل بالركبة الخلفية لتحت ونطلع لفوق. الركبة الخلفية بدها تنزل لتحت، الكعب الخلفي بده يطلع لفوق. كمان مرة. محلنا، برافو. نفتح مسافة بين الرجلين حتى الركبة الخلفية لما تنزل الركبة الأمامية تكون خط مستقيم مع أصابع الرجلين. بدل. هلا على الجهة الشمال، انتو شمال احنا بنروح يمين. نوقف محلنا، cross بالايدين، cross، نفتح مسافة، cross على الجهة الثانية. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. نروح على الجهة هاي، cross، مسافة، نرجع على النص. reggaeton هو Colombian hip hop. محلنا، hop. تمام يا فاتن؟ again ننزل نطلع دوران، الايدين على مستوى الكتف، عضلات البطن مشدودة. هلا رح نشتغل مرة مرة اثنين، مرة مرة اثنين، ايدينا لفوق. آخر مرة، الجهة الثانية، يمين للخلف، ننزل lunge، نرجع محلنا، نبدل. كعب الخلفي بده يطلع لفوق، ركبة الخلفية لتحت. من الأول، from the top، برافو. بام بام، مرتين. هلا رح نطلع على الجنب، مرة، نوقف محلنا، ننزل lunge، نطلع لفوق. لما تنزلوا lunge إذا في وجع بالركبة انتبهوا إنه الوزن عم بينزل لتحت، ما عم بيروح لقدام. إذا الوزن بده يروح لقدام معناته في غلط بالتكنيك، بدنا نظبطه. نحاول إنه ننزل الوزن للأسفل. كمان جولة، محلنا، برافو. لازم تطلعوا على الركبة الأمامية، إذا شايفين أصابع رجليكم من خلال الركبة معناته التكنيك صح، معناته رح نحمي الركبة ونشوف إن شاء الله نتائج. هلأ بدنا نروح لهون، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. جهة هاي، hop، مسافة، الجهة الثانية، هون سكر، مسافة، برافو. نرجع على النص، reggaeton، كأنه عم نطول شغلة من الأرض. بدنا نتني الركب، وزن الجسم للخلف، الابتسامة الصباحية على وجهنا، النشاط والحيوية. آخر مرة. هلأ مرة مرة بالركبة، مرتين. هلأ مرة مرة مرتين، برافو. هلأ بدنا نرفع ايدينا لفوق. جاهزين؟ From the top، من الأول. مرة مرة مرتين هون، برافو. حاول نط شوي صغيرة. نبض القلب عم بيطلع. كعبنا اليمين، انتو قبال الشاشة حيكون الشمال. بدنا فيه دوران بالكعب من الداخل للخارج بهاي الطريقة. الجهة الثانية حتى نشغل عضلات البطن والخصر أكثر. squat لتحت، مسافة بين رجلين، الورك للخلف. هلا بدنا نفتح نسكر، hold hold، طلع علي، open close open. برافو. واحد واحد double، واحد واحد double. برافو. نحاول نفتح مسافة بين رجلين، ننزل لتحت أكثر. آخر مرة. 4 3 2 1. برافو. طبعا إذا لاحظتوا كثير سهل إنكم تلحقونا فيها، لأنه لما بينعاد مقطع الغنية بدنا نعيد نفس الحركة. شوفوا حركة الكعب. هلا رح نبدأ بالإيدين. واحد double chest pump بالكعب، إيدينا بضلوا فوق. برافو. كمان هوب pump pump، إيدينا على مستوى الكتف، عضلات البطن جوا. pump the chest. هلا مرتين، رجل للأمام، للجنب، للأمام. بدل بدل، مرتين برضه بس للأعلى، الركبة للجنب. برافو. رح نرجع بظهرنا للخلف مرتين، محلنا، مرة مرة نرجع بظهرنا. برافو فاتن. كمان هب، ايدينا لفوق. كل ما طلعوا لفوق كل ما رفعنا نبض القلب اعلى، كل ما تحركنا احسن، كل ما حرقنا سعرات حرارية اكثر. من الاول متذكرين؟ pump، خلي ايدينا على مستوى الكتف، بدنا نحرك كعب الرجل للداخل والخارج. كمان جولة، هب هب pump pump. نفس، آخر مرة. مرتين للأمام، للجنب، بدل. حاول ننزل لتحت حتى نشغل رجلين أكثر. فوق هب واحد، ننزل فوق، ننزل للأعلى، للجنب. آخر مرة رح نرجع لورا، هب مرة مرة. حاول نميل قد ما بنقدر حتى نشغل عضلات البطن والظهر. تمام؟ من الأول from the top، pump، كعب الرجل، ايدينا على مستوى الكتاف حتى نشغل الكتاف أكثر. كمان مرة، العضلات المحيطة بمفصل الكتف عم تشتغل، العضلات الأرجل، عضلات البطن والظهر. squat لتحت مرة مرة، وزن للخلف، كعب الرجل على الأرض، انتبه على الركب. 4 3 2، هون يلا، 1 2، محلنا، هوب، برافو، محلنا. من الأول، pump، آخر مرة. ننهي، برافو. تمام. هلا ميرينجي هي عبارة عن لحن من ألحان ال Latin dance، سريعة كتير، رح تطلع نبض القلب، رح تخليكم مبسوطين. ماشي سريع، جاهزين؟ طلعوا إشارات إيدي. 2 هون، 1 2 هون. هلا أعطوني 4 4 3 2 2 2. أعطوني 4. محلنا، يمين للأمام والخلف 3 مرات. ماشي محلنا، إيدينا هون، بدل نبدل، إيدينا هون، تعالوا للأمام هيك. 4 3 2، بدنا نرجع للخلف. كمان مرة، تعالوا للأمام، قربوا لعندي الشاشة، نرجع للخلف، للأمام، لما نرجع للخلف بدنا نرفع الركبة للأعلى. 3 هون، شدوا على البطن محلنا، بام بام بدل هب محلنا، نطلع على اليمين هب، نرجع للخلف. برافو، نرجع كمان مرة، كمان مرة، ندفش. 3 3 2 محلنا مشي، بام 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 بدل. سهلة لهلا، بدل محلنا بدل. متذكرين أول ما بلشنا ال track هاد عملنا مرتين؟ يلا هب بدل. أعطوني 4 4 3 2 1 2 4 3 هون، تمام؟ مشي هون هب هب بدل. كمان مرة بدنا نمشي على الجنب، محلنا للأمام، محلنا كمان، نمشي على الجنب، مشي بام بام بام. برافو، محلنا هون. 1 2 3 نرفع القدم. 4 3 2 1 حاول ننزل لتحت. 4 3 2 كمان، ظهرنا لفوق، مشي عادي، ننزل للأسفل. 4 4 ننزل. 3 2 عم نعيد محلنا، هب هب بدل. 3 2 1 مرنجة مشي. حركة فيه بالخصر، ايدينا فوق على مستوى الكتف، مشي عادي، سهلة. 3 محلنا، 3 نبدل. 3 2 1 كمان كمان جولة. هلا عندنا كمان track رح يكون اسمه reggaeton، هو عبارة عن Colombian hip hop، hip hop الكولومبي. رح يكون في نط، رح يكون في رفع لنبض القلب. جاهزين؟ واحدة واحدة، يمين للأمام، بدل، واحدة واحدة، ما تنسوا الظهر مرفوع. هلا tap side to side، يمين وشمال. بدنا نروح على الجهة هاي، محلنا نوقف. برافو فاتن. نروح على الجهة هاي، إن شاء الله الكل متنشط معنا. هون شدوا عضلات البطن حتى تحموا الظهر وتستفيدوا أكثر وأكثر. هون محلنا نوقف، رح نسكر ونفتح jump هوب، يمين للأمام مرتين. برافو فاتن، jump. تمام، again هوب، محلنا نزل لتحت. حس بالعضلات هدول عم بيشتغلوا. نزل لتحت from the top، من الأول. مرتين هون، بدل. برافو. مرتين هون، كمان مرة هوب، ايدينا ورا ظهرنا، ايدينا ورا ظهرنا. step touch side to side. حاول ننزل اكثر، روح على الجهة هاي. هون كمان مرة، شد عضلات البطن هون. آخر مرة نرجع هون، jump jump jump، نط محلنا. مرتين للأمام، jump هوب، ننزل أكثر. كل ما نزلنا أكثر كل ما شغلنا العضلات هدول. أصابع الرجلين والركب بيأشروا لبرا. من الأول، مرة مرة، مرتين هون، إيدينا ورا ظهرنا، إيدينا ورا ظهرنا. كمان هوب، آخر مرة، مرتين هون. tap touch، نحاول نهدي نبض القلب، ناخذ نفس. كمان مرة ناخذ نفس، نعمل shaking للرجلين. يعطيكم العافية، إن شاء الله تكونوا استمتعتوا معنا بالحلقة اليوم واستفدتوا. بنشوفكم إن شاء الله المرة الجاية. شكرا فاتن.